عاودنا جددنا لكم la promo ديال 10 دراهم طلامت. هنايا في هذا المحل غيبقاو لكم غير ب 10 دراهم فقط البنات. غيتقاموا عليكم طليمطاتكم كاملين ديال الصالون بالطلامط بالمخاد غير ب 249 درهم فقط. بروكر اللي كان ب 70 دابا غيبقى غير ب 33 درهم. اما بالنسبة للمبره المطروزه اللي كانت ب 250 درهم دابا السخاوه كلشي 99 درهم. كات بديتي شي توجد العيد ولا مازال؟ عارفاكم باللي راه غادي تحتاجوا هذا المحل في اقرب وقت. غيجيو عندكم العائلة والصحاب والحباب وغيجلسوا ليا يا اختي في داك الصالون، وعارفه المغربيات متولات ودائما الجديد، وخصوصا الا كان الجديد في الصالون او لا طليم تجددوهم وبثمن هرس دكدك. داكشي علاش عاودنا جددنا لكم la promo ديال 10 دراهم طلامت في اكبر وارخص محل اللي داير بوم، ماشي غير في مراكش، في المغرب كاملو. طلامت كما قلت لكم من 10 دراهم. والبنات اللي عندهم الصالون ديال السكن الاقتصادي راه غيتقاموا عليكم طليمطاتكم كاملين ديال الصالون بالطلامط بالمخاد غير ب 249 درهم فقط. وكذلك مدخلين لكم البنات الجديد في المطروز اللي داير 250 درهم 300 درهم، هنا غيبقى لكم غير ب 99 درهم. ال matelassé حتى هو كذلك، عندكم البروكار، عندكم اي شكل شفتوه في شي محل اخر بثمن طالع، جي لهذا المحل وغتاخديه بناقص اكثر من 50%. بالنسبة للطليمطات ديال 10 دراهم، voilà البنات موجدين لكم تشكيله متنوعة. البنات اللي كيبغيو اللوينات، البنات اللي كيبغيو شي حاجة مفتوحة، عندكم un large choix ما شاء الله في التشكيلات. وبالنسبة لهاد الموديلات هادو الثمن ديالهم كان ب 30 درهم البنات، والان في اي محل مشيتي راه غيتقاموا عليك ب 30 درهم. هنايا في هذا المحل غيبقاو لكم غير ب 10 دراهم فقط البنات طليمطات. donc الزويوقات راه مختلفين كما كتشوفوا، بحال هذا الموديل هذا، ها هو ال échantillon ديال المخدة ديالو مخيطه. هانتوما اللوينات ديالو راه كاين فيه البوردو، كاين فيه هذا اللوين هذا، كاين كذلك هذا الموديل هذا حتى هو اللي الزواقه ديالو مختلفة كما كتشوفوا. المهم هادو كاملين 10 دراهم، غير هو راه ضروري خصكم تدخلوا معاه ال simple ديالو. donc بحال هاد المخدة هادي ها هو ديال 10 دراهم ومدخلين مع هاد ال simple هذا شوية ديال ال simple. بحال هذا تيبقى لكم ب 28، هذا ال anti-tache. وبالنسبة لهذا غيبقى لكم ب 23 درهم، ها هو ال simple. وهاد المزوقه هي اللي كتبقى لكم ب 10 دراهم. وجدنا لكم واحد ال échantillon ديال التفريشه ديال الثوب ديال 10 دراهم، وها كيف تتجي. voilà ديروا بيت القعاد اولا حتى الصالون، علاش لا. بالنسبة لهذا كما قلت لكم البنات هذا ديال 10 دراهم، وضروري تماريوه مع هاد الثوب هذا اللي كيجي simple كيبقى ب 23. هذا اللي كيجي simple تقريبا نفس الثوب، غير هو كيجي simple فيه واحد شوية ديال الزويوقه 23. وعندكم هاد التشكيلة حتى هي كاملها اللي غتبقى لكم بدلا من 40 درهم في المحلات هنايا غير ب 23 درهم. بالنسبة لهادي راه كتجي المخدة والطلميطه، ماشي ضروري تدخلوا معاها simple. voilà بحال هاد الزواقه هادي دائما هادي الطلميطه، وهادي اللي فيها جوج وردات هي اللي كتجي في المخدة. اللوينات كاين هاد اللون، كاين الخضيار، كاين البوردو. هادو كما قلت لكم من 40 درهم ل 23 درهم. عندكم هاد الزواقه حتى هي كذلك، هادي المخدة 23 درهم، وكذلك حتى الطلميطه ب 23 درهم. وشوفوا لي هاد الزرق ديالها كي تيجي رائع ما شاء الله حتى هو. كاينه كذلك هاد الزويويقه هادي، راه كاين اختلاف في الزواقه، واخا يبان لكم بحال بحال، الا ركزتوا مزيان اولا حققتوا مزيان راه كيبان لكم الاختلاف. كاملها كذلك نفس الثمن 23. وعندكم حتى هاد الزواقه، وعندكم هاد الشكيلات حتى هما اللي غيبقاو لكم ب 23 درهم. عندكم هاد الزواقه هادي البنات باللوينات ديالها، والبنات اللي بغاو ال anti-tache راه غيبقى لكم ب 28 درهم، حيت ضروري تماريوه مع المخدة اولا مع الطليمطات ديالكم. ها كيف تيجي واحد échantillon، كاين فيه ال gris ديالو، كاين فيه البوردو ديالو، وكاين فيه حتى الخضر ديالو. هذا البنات ما كيجيش فيه السقلي، غيبقى لكم ب 23 درهم. وكاين هذا قربوا ليا باش تشوفوا، هذا مضروب بالسقلي غيبقى لكم بدلا تا هو من 40 درهم 35 درهم، كان غير هنايا دابا 25 درهم. وبالنسبة لهذا غيبقى لكم ب 23 درهم. هذا نفس الثوب تا هو من نفس غير ال simple ديالو تا هو، هذا 23. هانتوما البنات باش ما تلفوش، هذا 23 وهذا 25 درهم. وها هما اللوينات تا هما فنين. وهذا ال échantillon نيت ديال هذا الموديل هذا اللي كتشوفوا معنا ديال 25 درهم، ها هو كيف تيجي البنات، ودائما مدخلين معاه حتى ال simple ديالو. وشوفوا لي الجديد اختي، هذا الموديل اللي واعر، وها ال échantillon هذا غيبقى لكم حتى هو بدلا من 45 درهم غير ب 33 درهم. 120 درهم. واللوينات ديالو شوفوا ليا فنين. هذا البنات ماشي ضروري تدخلوا معاه ال simple حيت فيه التلميطه ديالو. ها نتوما soit بغيتو ديروا هادي مخده ديروها، soit بغيتو ديروا هادي تلميطه ديروها، المهم تيمشيو جوج deux pièces بحال هكايا، نفس الثوب ب 23 درهم. donc الصالون ديال كامل راه ما تدخليش مع ال simple، تيبقى لك ب 23 درهم. عندكم كذلك حتى هاد الزواقه حتى هي اللي رائعه، حتى هي موديل جديد دائما، المخده والطليميطه حتى هما اللي ب 23 درهم. ال simple ديالو راه حتى هو كيبقى ب 23 درهم، حتى هو رائع. كاين كذلك هنايا عندكم هاد الزواقه حتى هي اللي غتبقى لكم بنفس الثمن 23 درهم. وكاينه حتى هاد الزويقه حتى هي، ودائما الثوب راه شي حاجة مزيانه اختي. انت شوفي ليا ال qualité ديال الثوب، وحتى هي كاملها 23 درهم. وكاين عاوتاني هاد الزواقه حتى هي اللي غتبقى لكم ب 28 درهم، حتى هي اللي 40 45 في المحلات، كتجي حتى هي واعره. شوفوا ليا ثوب غزال، وثوب راه البنات سميك ماشي شي حاجة اللي رقيقه. وهادو هما اللوينات اللي فيه. شوفوا لي هاد الموف جديد خطير غزال ما شاء الله. والمفاجاه، البروكر اللي كان الثمن ديالو ب 70 درهم دابا غيبقى لكم ب 33 درهم اختي، غير اللي ما بغاتش تبدل ليا الصالون وتفركس ليا على الصويلين ديالها. شوفوا لي الثوب هذا واعر حتى هو، كما قلت لكم بروكر اللي كان ب 70 دابا غيبقى غير ب 33 درهم. ودائما كتجي المخدة والتلميطه. وشوفوا لي اللوينات ما شاء الله، شوفوا لي الثوب البنات، شوفوا غزال تبارك الله فنيون، كاع اللوينات ديالو فنين. كاين échantillon ها هو كيف تيجي مخده، نتوما بغيتو ديروا نص نص، بغيتو ديروها كاملها simple بلون واحد، اولا بغيتو ديروا face بشكل و face بشكل، راه مرحبا. وعندكم كذلك حتى هاد الزواقه حتى هي بنفس الثمن غتبقى لكم من 70 ل 33. وبالنسبة للبروكار راه الثمن ديالو بادي من 30 درهم البنات، بحال هاد الزواقه هادي باللوينات ديالها حتى هي 30 درهم اللي كانت ب 45 والان حتى هي في المحلات بهاد الثمن وكثر. وحتى هي راه فيها دائما المخدة مع الطليميطه ديالها. وهذا تا هو بروكار، غير هذا غيبقى لكم ب 33 درهم اللي داير 60 درهم في المحلات، حتى هو راه واعر دائما كذلك حتى هو الطليميطه ديالو وهذه المخدة ديالو. عندكم حتى هاد الزواقه حتى هي دائما مخده وطلميطه، حتى هو من 60 درهم ل 33 درهم. ودائما حنا باقيين في التويبات ديال البروكار، كاينه هاد الزواقه هادي. وعندكم حتى هاد الزواقه هادي اللي فنه واللي كان عليها واحد الاقبال كبير في الفيديو اللي فات، شوفوا ليا حتى هي من 60 درهم ل 33 درهم. وكاين فيها كذلك حتى هاد الزرق ديالها اللي واعر ما شاء الله. باقي ما ساليناش اختي في البروكار. شوفوا لي عندكم un large choix في الموديلات. عندكم هذا حتى هو اللي كتجي المخدة اولا، المهم شوفوا اللي بغى يدير شي حاجة راه كيديرها، سواء بغيتي هادي مخده سواء بغيتي الاخرى تلميطه، كتجي بحال هادي فيها المواج والاخرى كيجيو فيها وريقات حتى هما اللي ب 33 درهم. وكاينه هاد الزواقه حتى هي اللي فنه، شوفوا ليا غزاله، هذه حتى هو زواقه جديدة، وكذلك حتى هي بنفس الثمن 30 درهم باللوينات ديالها. وكاينه حتى المبره حتى هي هذه اللي دائما راه كتعاود تجدد في كل فيديو حيت كاين عليها اقبال كبير، حتى هي اللي من 60 درهم غتبقى لكم ب 45 درهم. وحتى هي دائما المخدة والتلميطه. وشوفوا لي الثوب البنات حتى هو كيجي رائع ما شاء الله، ثوب رطيطه بمبره بحال شكل زبده. وضروري ما نشارك معكم هذا الموديل حتى هو اللي جديد حمقني البنات. وشوفوا مباشرة راه اروع، وجيو للمحل وشوفوه مباشرة كتيبان. هذا حتى هو خطير اللي غيبقى لكم غير ب 59 درهم البنات، اللي كان ب 70 درهم غير هنايا، اما بلاصة اخرى راه غتلقاوه بكثر. شوفوا ليا الطليميطه ديالو كي تتجي، وهذا راه كيجي 3 pièces، كاين فيه هذا وكاين فيه هذا وها ال pièce الثالثة ديالو. علاش؟ باش نتوما تشكلوا الصالون ديالكم اولا المخدات ديالكم كيف ما بغيتو. واللوينات راه كاين فيه ال noir، كاين فيه البيج، وكاين كذلك حتى زواقه اخرى حتى هي هذه اللي فنه حتى هي باللوينات ديالها. راه واخا شوفوا في التصوير ما عاطيينش الموديلات بحال المباشره كيبان داكشي اختي كيتغاغا، واللوينات والصقلي ما شاء الله كيبان فن، وخصوصا مع الاضاءة كيبان داكشي رائع. حتى هادو تا هما غيبقاو لكم ب 59 درهم كذلك نفس الثمن. وعندكم كذلك حتى هاد الزواقه حتى هي باللوينات ديالها من الفوق حتى لتحت بنفس الثمن 59 درهم. وها هو échantillon ديال التفريشه كيف تيجي، كيجي غزال. شوفوا لي نتوما تخدموا الصالون ديالكم كيف ما بغيتو، حيت هو كيجي 3 pièces. بحال هاد échantillon هذا خدمنا face ديال المخدة simple و face اخر اللي كيجي نص نص، باش الا مليتي ديري اختي simple، بغيتي عاوتاني يبان الصالون ديالك بحله جديدة عاودي تاني من ال face الاخر. ال matelassé حتى هو عنده الناس اللي كيبغيوه فن، حتى هو كيجي خطير في التفريشه، حتى هو راه قريب للبروكار، غير هو كيجيبهم بشويه. هذا حتى هو اللي كان ب 90 درهم، غير هنايا بلاصة اخرى راه كاين اثمنه ديال الشحط في les prix. هذا غيبقى لكم هنا ب 79 درهم. دائما التلميطه والمخده ديالها باللوينات ديالو. كاين كذلك فيه حتى هاد الزواقه حتى هي باللوينات ديالها. voilà، وها ال échantillon ديال المخدة ديالها كيف تيجي، خادمينها نص نص، حتى هو غيبقى ب 79 درهم. كاين كذلك هاد اللوينات هادو، ها ال échantillon ديال النحاسي حتى هو كيف تيجي في المخدة. وكاين كذلك هاد الموديل هذا حتى هو، هذا جديد، حتى هو عليه اقبال في كاع الفيديوهات، ودائما حتى هو كيتجدد. وها ال échantillon ديال المخدة ديالو غيبقى لكم هذا voilà ب 90 درهم ال mètre carré. وكاين عاوتاني هاد الموديل هذا حتى هو ديال ال matelassé، غيبقى لكم ب 85 درهم باللوينات ديالو. وعندكم حتى هاد المبره حتى هي كتجي فنه، حتى هي 89 درهم، ثمن هرس دقدق باللوينات ديالها، وفيها زويبقات حتى هما راه مختلفين. وهذه حتى هي كذلك تجي 3 pièces، ال pièce الاولى، الثانيه، ال pièce الثالثه، وفيها كذلك حتى هاد الطبعة هذه حتى هي، شوفوا ليا 89 درهم وانت مفرشه الصالون ديالك، حتى هي كتجي غزاله ما شاء الله، حتى هي باللوينات. اما بالنسبة للمبره المطروزه اللي كانت ب 250 درهم، دابا السخاوه كلشي 99 درهم. وها ال échantillon اختي، شوفي ليا مخده كتجي فنه ما شاء الله، 99 درهم. هذا راه كيدخل معاه ال simple ديالو، حتى هو غيبقى لكم ب 99. donc اللي فيه الطرزه 99، وبالنسبة لل simple ديالو 99 درهم. واللوينات راه واعرين، شوفوا ليا البنات الثوب كي داير واعر، ثوب غليظ كما كتشوفوا. وبالنسبة للطرزه ولا التنبات اللي كاين في الطرزه راه شي حاجة اللي متقونه، والخياطه ما شاء الله. اللبينات كاين فيه هذا الخضير ملكي، كاين فيه هذا الزرق ملكي، كاين فيه البوردو ديالو، كاين الاحمر، وحتى الناس اللي كيبغيو اللوينات مفتوحين راه كاين البيج. وكما قلت لكم ها ال échantillon. فيما يخص الموديلات الاخرين اللي حتى هما كانوا ب 250 درهم وباقي الان في المحلات، هادو حتى هما في la nouvelle collection غيبقاو لكم ب 180 درهم شي على شي. عندكم هاد الزواقه، عندكم هاد الزواقه، وكاين الموديلات اللي كيجيو 3 pièces. كاين كذلك هاد الزواقه حتى هي اللي جديدة كما كتشوفوا معنا، كتجي كاملها من حتى الناس اللي كيبغيو شي حاجة مشارجيه. وعندكم هاد الزواقه حتى هي كتجي 3 pièces. voilà، شوفوا لي الثوب كي دايرة البنات، اللي بغات شي صالون هماوي في المطروز. ها ال pièce الاولى، ها الثانيه، وها ال pièce الثالثة ديالها. وكذلك عندكم حتى هاد الموديل هذا حتى هو موديل جديد في المبره المطروزه، كذلك بنفس الثمن 180 درهم. ونزيدوكم حتى هاد الزواقه باللوينات ديالها كاملين. وهنا وصلنا معكم لنهاية الحلقه، كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. بالنسبة لتوقيت العمل ديال المحل كيبداو من 9 ديال الصباح وكيسدوا مع 6 ديال العشيه، من ورا الفطور راه ما كيحلوش. donc عندكم النهار كامل من 9 حتى 6، استغلوا الفرصة وجيو فصلوا طليمطاتكم، وراه باقي كيشدوا الخياطة. الناس اللي غيسولوا لا الا واش لقت الثوب وحطيتو عندهم، حيت هما راه كيديروا الخياطة غير خيطوا ليا. الا جيتي بكري مرحبا، راه باقي كيشدوا les commandes ديال الخياطه. وتبقاو على خير يا احلى متتبعين. بالنسبة للناس كاينين في دوار الظلام، الناس اللي ما عارفينش دوار الظلام اكيد دائما مدينة مراكش، وراه جا في سيدي يوسف وبالضبط في الواحه. هذه الواحه ما كاينش اللي ما كيعرفهاش في مراكش وخارج مراكش، وكتجيو هي الدخيله اولا هاد الطريق هذه هي اللي كتديكم لدوار الظلام، راه ماشي بزاف، كتمشيو طواله وحده. voilà، وهنا كاملو راه محسوب على دوار الظلام. سيروا غير نيشان طواله وردوا على يديكم اليمين، راه غيبان لكم المحل، وبالضبط جا en face مع الباب ديال دار الطالبه. هانتوما منين كنا جايين، هاي الدخيله ماشي بزاف، وها هو الباب ديال دار الطالبة بالزرق، وها هو المحل ديال اليوم. مرحبا بكم.